الشخير متى ما يكون مجرد صوت أثناء النوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشخير شيء شائع عند كثير من الناس، لكن عند البعض قد يكون علامة على وجود مشكلة في التنفس أثناء النوم. انتبه إذا كان الشخير عالياً جداً، أو يصاحبه توقف في التنفس، أو الاستيقاظ فجأة وكأنك تختنق أو تحاول أخذ نفس، أو الشعور بالصداع عند الاستيقاظ، أو النعاس الشديد خلال النهار. إذا كان عندك زيادة في الوزن، فإن إنقاص الوزن بشكل تدريجي قد يساعد بعض الأشخاص على تقليل مشاكل التنفس أثناء النوم والحرص على اتخاذ وضعية نوم مريحة. لكن إذا لاحظت وجود توقف في التنفس أثناء النوم، فلا تعتمد فقط على أجهزة أو منتجات مكافحة الشخير من دون معرفة السبب. من الأفضل مراجعة الطبيب، لأن انقطاع التنفس أثناء النوم إذا ترك من دون علاج قد يؤثر في الصحة. النوم الصحي مو بس عدد الساعات اللي تنامها، المهم أيضاً إن تنفسك يكون طبيعياً ومستقراً أثناء النوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقدم لكم أكاديمية الجودة للتدريب أدوات الجودة المخصصة للقطاع الطبي مجاناً. كل ما عليكم هو الدخول على موقع الأكاديمية، ومن قائمة الفيديوهات ستجدون الأدوات والشروحات العملية المتاحة للجميع. خطوة واحدة نحو تحسين الأداء الطبي تبدأ من المعرفة أكاديمية الجودة للتدريب، لأن الجودة في الطب حياة. بعد الدخول إلى منصة الأكاديمية تجد المحتوى من قائمة الفيديو.